السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا. طولنا عليكم وبزاف، للضرورة أحكام. هذه فترة طويلة ما حطينا لكم حتى فيديو، ولكن جينا وجبنا معنا الجديد بإذن الله. بما أنه رمضان على الأبواب، بزاف الناس ما باقيين تيفكروا اشنو ياخذوا الكريب، باش من الألوان، باقيين حيرين. غادي جبنا لكم هذا الفيديو خصيصا، غادي حطينا فيديو spécial. هذا الفيديو هذا الناس اللي باقيين ما خداوش التواب ديال الجلالب، غادي نحط لكم واحد الفيديو. هذا فيديو تذكيري فقط. غنحط لكم فيديو ان شاء الله باذن الله السيمانة المقبله. ما عليكم الا تبارطاجيو الفيديو باش يستافدوا حبابكم وصحابكم. الفيديو اللي هو غادي يكونوا فيه اللوينات اللي حطيت لكم في واحد الفيديو، راه كاين قصير محطوط في اليوتيوب، فيديو قصير فيه اللوينات ديال الكريب. غادي نجيب لكم ان شاء الله هذوك اللوينات اللي كتشوفوا، وغادي ندير لكم فيديو وغادي يكون برومو خيالي، يعني 660 درهم ال coupon. الفترة ديال العرض غادي تكون محدوده، من اليوم اللي غيتحط فيه الفيديو 4 ايام بعد غيسالي العرض. هي وحده تيهمها الامر وبغات تبارطاجي مع احبابها وصحاب الفيديو، ما عليكم الا تفعلوا الجرس باش une fois يتحط الفيديو تكونوا نتوما السباقين باش تختاروا اللوينات. كيف قلت لكم 160 درهم crêpe premium، ما كاينش crêpe premium. الناس اللي تيتعاملوا معنا راهم عارفين، وال clients ديالنا اللي تياخذوا من عندنا دائما الكريب عارفين هذه المسالة هذه. بالنسبة لل clients والثمن غير ال clients، ما عليك الا تفعلي الجرس وتبارطاجي الفيديو. بغيت هذا الفيديو يتبارطاج على اعلى مستوى، على الاقل نديو معاكم شي دعيوات في هذه العواشر هذه. 160 درهم، 2 متر و40، ماشي متر و30، 2 و40، 160 درهم. غادي نحط لكم اللوينات، اي وحده عجبها شي لون غتسكرينيه وتصيفطوا ليا. السيمانة المقبله، للتذكير، السيمانة المقبلة ان شاء الله غيتحط الفيديو وغادي نعطيكم اللوان اللي غيكونوا متوفرين هذيك الساعه. غنحط لكم اللوينات كاملين، ومن اليوم اللي غيتحط فيه الفيديو 4 ايام من بعد غيسالي العرض. وخا تقول لي راه شفت حقه 160، 160 درهم هذا، لا، تجي عندي ما غاديش نبيعو لك من هذا الثمن. يعني باش نبيع الكريب باش غتاخدي في هذيك ال4 ايام جيتي مرحبا بك. كنتي على برا خارجه مثلا كازا ولا شي حاجة وبغيتي تاخدي، مرحبا، نقدروا نصيفطوا لك. بغيتي تاخدي حتى اكثر من coupon، مرحبا، ما كاين حتى مشكل، ولكن داخل هذيك ال4 ايام اللي غيتحط فيها الفيديو. من بعد راه ما غاديش يبقى ب 160 درهم، راه غيرجع للثمن ديالو الحقيقي. هاد البرومو بغينا نديرو في هاد الفتره، نبارطاجيو مع الناس ديالنا، مع ال clients ديالنا والعائلة ديالنا، ومرحبا بكم جميعا. وبالنسبة للجليلبات راه كنوعدكم راه غادي نخدموا شي حاجة ان شاء الله وغادي نحطوا لكم الموديلات. وبالنسبة اليوم راه جينا وجبنا معنا شي حاجة خفيفة خفيفة ظريفة بزاف وكلها في ال noir. وعلى بركة نوريكم اول pièce هي هذه. بالنسبة لل noir خدومه بسميتو بنص دزايره بالنص والطرز بالايد. المهم جينا هذا الفيديو درتو خصيصا على صحاب بالنسبة للتوابات، ولكن ما فيها باس، قلنا جينا نعطيوهم شي لعيبة انهم يشوفوا الطريزه راه كلها بالايد، فيها الغرزه الفرنسية والبريد. ومرحبا بكم جميعا. وبارطا بغيت هذا الفيديو هذا يتبارطاج لاعلى مستوى. والحبيبه اللي كلشي كيموت عليها ها هي فينا هي. اليوم غنوريكم هاد الجليلبات كاملين غير في ال noir هذا. وسمحوا لينا، نعتذر على الغياب، للضرورة احكام. الموديل اللي كلشي تيعشقو، خليني من خدمة السوق، داكشي bien fini. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. وكيف قلت لكم اللي باقا ما خداتش شي تويب راه غيكونوا لوينات tendance الصراحة ديال الله. راه كيف شفتوا حطيت لكم فيديو قصير. انا عاوتاني دائما في الكحل، اللي باغا الطرز بالالوان خذي على الاقل بعدا فكرة بالنسبة للوينات والطريزات. الفيديو السيمانة المقبلة باذن الله غادي تحط، كونوا في الموعد وبارطاجيو الفيديو. هي وحده باقا ما خداتش توب رمضان، راه هذه هي الفرصه، 160 درهم، فرصة لا تعوض. crêpe premium و crêpe premium. وتجي من بعد الفيديو راه ما غتاخديهش ب 160 درهم، غتاخديه بالثمن الحقيقي اللي تنبيعوه. ال clients اللي تيتقداو من عندي راكم عارفين، ما جيتي في الفترة مرحبا، من بعد الفترة راه غتاخديه بالثمن باش كنبيعوه دائما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبارطاجيو الفيديو.